السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله سنشارك معكم هذا التسجيل أو الفيديو إن شاء الله خاص بمستوى السنة الأولى ثانوي إعدادي مسلك دولي. إذا إن شاء الله فيما يخص لا بارتي دو ليليكتريسيتي، دونك غادي إن شاء الله نحاول ندير واحد ليكسبليكاسيون ديال 3 شابيتر. Alors, le circuit électrique simple, les conducteurs et les isolants et le montage en série et en parallèle. Donc, Inch'Allah, غادي نحاول باش نبداو بلا première chapitre circuit électrique simple. إذا تحاولوا تتابعوا معايا. إذا بالنسبة لهذا الدرس الأول، donc première chapitre circuit électrique simple. donc هذا الدرس هذا اصلا بسيط جدا وكنتو درتوه في السنه الاولى. كاين اللي داروا بالعربيه وكاين اللي داروا بالفرنسيه، لذلك غادي نحاول ان شاء الله باش نشرح شويه، نشرح بالفرنسيه ونحاول نشرح بالعربيه باش كلشي يستافد ان شاء الله. دونك كيف ما كتشوفوا هذه سيركوي، دونك سيركوي électrique simple هي الدارة الكهربائية البسيطة. Le circuit électrique simple constitue des éléments électriques. Voilà, les éléments électriques principaux, la lampe, l'interrupteur, voilà, et le générateur, voilà, qui donne le courant électrique passe par les fils de connexion. D'accord, voilà. وبالنسبة لهذه الدارة الكهربائية البسيطة بالعربية أنها كتكون من مجموعة من العناصر الكهربائية اللي هي المولد. هذا المولد مثل العمود أو البطارية إلى غير ذلك، مصباح، قاطع تيار وأسلاك توصيل. إذا ننتقل إلى les éléments d'un circuit électrique، العناصر ديال الدارة الكهربائية البسيطة. إذا نبداو بالنشاط الأول activité 1. عندنا تلاحظوا معايا هنا مجموعة من العناصر. voilà. عندنا le tableau ci-dessous contient les photos de quelques composantes électriques. Indiquez le nom de chaque composante électrique. Interrupteur, voilà, les interrupteurs, les piles, les lampes et les fils de connexion. كيف ما شفنا في التمثيل ديال الدارة الكهربائية البسيطة الأولى. إذا هذا قاطع التيار، عمود، مصباح، إذا أسلاك التوصيل، دونك هادو بالفرنسية غير ذلك. إذا عندنا هاد ملاحظة ولا remarque هي ملاحظة. La lampe, la pile et l'interrupteur possèdent chacun deux bornes. donc كيتكونوا من مربطين. دونك عندهم هادو كاملين عندهم جوج ديال المرابط دو بورن. voilà, ce sont des dipôles. donc هادو كيتسموا ثنائيات القطب. دونك كل هادو كاع اللي عندهم دو بورن ولا مربطين كيتسموا ثنائيات القطب بالفرنسية لي ديبول. إذا المونتاج، دونك هنا مونتاج دان سيركوي إلكتريك. فوالا كيفاش نقدروا نديروا التركيب ديال دارة كهربائية بسيطة. اكتيفيتي 1، النشاط الأول. لو سيركوي اي اوفير. دونك نشوفوا واحد السيركوي إلكتريك هي مفتوحة، دارة كهربائية مفتوحة. réalisant un circuit comportant une pile عمود، un interrupteur قاطع تيار، une lampe مصباح et des fils de connexion أسلاك التوصيل. maintenant l'interrupteur ouvert. donc غنديروا قاطع التيار غادي يكون مفتوح، قاطع التيار مفتوح كما كتلاحظوا. إذا كيف ما غتلاحظوا هنايا on observe la lampe ne fonctionne pas. متفقين؟ لا يضيء المصباح أو لا يشتغل المصباح
هنا عندما يكون قاطع التيار مفتوح. إذا هذه هي هذا تركيب لدارة كهربائية بسيطة إلى آخره. إذا هنا غنشوفوا بالنسبة لو سيركوي أي فيرمي، لو سيركوي دارة مغلقة. Dans le circuit précédent, fermons l'interrupteur et observons la lampe. Donc بالنسبة للدارة السابقة غادي نغلقوا قاطع التيار، وغادي نشوفوا المصباح ماذا يحدث له. إذا المصباح عندما تم غلق قاطع التيار المصباح اشتعل أو اشتغل أو أضاء هذا المصباح. إذا كيف ما كتلاحظوا معنا هنايا، دونك فاش كيكون عندنا دارة مفتوحة وقاطع التيار مفتوح، دونك كتكون عندي لا يضيء المصباح. عندما نغلق الدارة أو قاطع التيار فيضيء المصباح في الدارة أو يشتغل المصباح. إذا هنا كيف ما شفنا que se passe-t-il quand l'interrupteur est ouvert. Voilà, قلنا la lampe est fonctionne. Que se passe-t-il quand l'interrupteur est fermé. Voilà, la lampe ne fonctionne. Quand l'interrupteur est ouvert, la lampe ne fonctionne pas. Quand l'interrupteur est fermé, la lampe fonctionne. Quel est le rôle de l'interrupteur? Voilà, ouvert ou fermé, voilà le circuit est permis, voilà le courant passe dans le circuit. إلى آخره. Alors, quand l'interrupteur, كما قلنا, voilà la lampe ne fonctionne pas ou ne brille pas, لا يضيء. Quand l'interrupteur est fermé, la lampe brille ou fonctionne, يعني يشتغل أو يضيء. Alors, le rôle de l'interrupteur est de laisser passer ou pas le courant électrique. إما يسمح بمرور التيار أو لا يسمح بمرور التيار الكهربائي. Conclusion. Pour réaliser un circuit électrique, il faut. Donc, عندما نريد تركيب الدارة الكهربائية البسيطة فإن يجب علينا أن يكون لدينا un générateur، يعني مولد، وهو un dispositif qui fournit du courant électrique، par exemple une pile. هنا مثل العمود، donc الجينيراتور مثل العمود، هو اللي كيعطينا فوالا التيار الكهربائي. une lampe هو المصباح ou un moteur محرك، voilà qui vont fonctionner grâce au courant électrique passe. D'accord, voilà. Donc هاد la lampe voilà ولا لو موتور هي كيتسموا لي ريسيبتور ولا مستقبلات، متفقين؟ فوالا كيشتغلوا فاش كيكون التيار الكهربائي يمر في الدار. دي فيل دو كونيكسيون هي اسلاك التوصيل pour acheminer le courant électrique، باش نوصلوا الدارة الكهربائية وباش يمر التيار الكهربائي في الدار. un interrupteur capable de laisser passer ou pas le courant électrique. إذا هو اللي كيقدر يسمح بمرور التيار الكهربائي أو لا يسمح. هذا قاطع التيار على حساب واش si l'interrupteur est ouvert مفتوح le courant électrique ne circule pas, ne passe pas. Si l'interrupteur est fermé مغلق le courant électrique circule. Voilà, voilà, circule ou passe dans le circuit électrique. Alors, remarque, la lampe est un récepteur, voilà, comme voilà, le moteur, etc. qui sont les récepteurs, مستقبلات. Les récepteurs utilisent le courant pour fonctionner. Donc, تستعمل هذا le courant اللي كيعطيه لنا la pile ou le générateur لكي تشتغل. Voilà. Schématisation d'un circuit électrique، يعني تمثيل الدارة الكهربائية البسيطة. كيف نمثل دارة كهربائية بسيطة؟ Voilà. Pour dessiner un circuit, il a été convenu que la même représentation serait adoptée partout. Voilà. Pour cela,
Pour cela, chaque élément d'un circuit est représenté par son symbole normalisé. On dit que l'on représente le circuit électrique par un schéma. إذا باش نمثل واحد الدارة الكهربائية البسيطة فوالا كنعتمد على واحد الرموز اللي كتسمى بالرموز الاصطلاحية للعناصر ديال الدارة الكهربائية البسيطة. إذا ما فاش كنمثل الدارة الكهربائية ما كنمثلهاش بنفس الشكل ديال العنصر الكهربائي، ولكن هذاك العنصر كنعطيوه كنوليو كنستعملوا واحد الرمز ديالو. الرمز كيتسمى سيمبول نورماليزي او سيمبول كونفونسيونيل، يعني الرمز الاصطلاحي كيف ما غادي نشوفوا. وهاد الرموز الاصطلاحيه اللي كتقدر نديروا بها تبيانات الدارة الكهربائية. إذا لو شيما او ان شيما voilà du circuit électrique simple. Voilà les symboles de quelques dipoles. Donc les symboles bien sûr normalisés ou conventionnels de quelques dipoles اللي شفنا قبيله c'est un schéma électrique. Voilà واحد التبيانه الكهربائيه اللي غادي نمثلو. chaque élément du circuit est représenté par son symbole normalisé. كل إليمون إلكتريك، كل عنصر كهربائي غنمثلوه واحد الرمز اصطلاحي. مثلا لابيل هذا هو الرمز ديالو اللي كنوليو نبدلو به حنايا، هذا هو الرمز ديالو. متفقين؟ فيل دو كونيكسيون اما هكا اوريزونتال ولا فيرتيكال، هذا السلك على السلك التوصيل باش نمثل به. لانتيغيبتور انا كنولي كندير ليه هذا الشكل، هذا اوفير وهذا فيرمي مغلق. لا لامب اما كنديرو به هذا الشكل، هذا هو الرسم ديال لا لامب المصباح. متفقين؟ في بالنسبه لتمثيل الدار. كونديكتور اوميك ولا كنسميوها ريزيستونس. متفقين؟ موصل اومي ولا مقاومه. المقاومه هذا هو الرمز ديالها الاصطلاحي، دونك عقلوا عليه. هذا ديود اللي كيسمى الصمام الثنائي بالعربيه، ديود. متفقين؟ هو هذا، دونك هذا هو الرمز ديالو الى اخره. هذا ديود ولكن كيشعل. متفقين؟ كيتسمى ديود الكتروليمينيسونت فوالا متألق كهربائيا. متفقين؟ كاين اللي كيشعل وكاين اللي ما كيشعلش. بحال مثلا في داك لارونج داك الرالونج اللي كيكون فيه بزاف ديال البريزات، هذا كتلقى فيه واحد بحال كنقولوا ليه حنا بوله خضراء ولا حمراء كتشعل، راه هذاك هو كيتسمى ديود. هذاك ماشي مصباح، هذاك ديود ولا صمام ثنائي بالعربيه. هذا هو الرمز الاصطلاحي ديالو اللي بالفرنسيه كنقول ليه سيمبول نورماليزي ولا سيمبول كونفونسيونال. بالنسبه للمحرك ولا لو موتور هذا هو الرمز ديالو الى اخره. لاحظوا دائره في الوسط ديالها. اذا هنا لي شيما دي سيركوي. دونك لو شيما دي سيركوي كيفاش غادي نرسمو ولا نمثلو هاد لو شيما هذا. اون ديسين ان ريكتانغل او كريون. دونك ناخذ بالقلم الرصاص، دائما كنرسمو بالقلم الرصاص. نرسم واحد ريكتانغل، واحد المربع، فوالا، ولا عفوا مستطيل، فوالا مستطيل. اون افاس لي زوندغوا او سورون بلاسي لي زيليمون. غادي نمسح هادوك الاماكن اللي غادي ندير فيهم هادوك العناصر ديال الدارة الكهربائية البسيطة. نلاحظ ندير مثلا هنا نفرغ هاد البلاصة، عاود نخوي هاد البلاصة. مثلا هنا ندير مثلا الرمز ديال لابيل، هنا نحاول ندير مثلا انتيغيبتور، نحاول نخوي هاد البلاصة مثلا ندير فيها لا لامب اكسيتيرا. فوالا اون ديسين الوغ لي سيمبول دي زيليمون دي سيركوي. هنا غادي نرسم فاش غادي دير داك المستطيل تعاود ترسم هنا دوك الرموز. دونك لاحظوا معايا هنا درنا هنا لابيل. لابيل شوف هذا هو لو سيمبول دو لابيل، كتكون فيه فوالا بول بوزيتيف وبول نيجاتيف، قطب موجب وقطب سالب. هذا لا لامب فوالا، وهذا الانتيغيبتور اما يكون فيرمي مغلق ولا مفتوح. هكا نجرو على هذا الشكل هذا صافي. فوالا دون سو سيركوي شيماتيزي الانتيغيبتور اي فيرمي. فوالا دون سو كا هنا لو سيركوي اوفير. لاحظوا لا لامب نو فونكسيون با، نو بري با. فوالا هذا دون سيت اوتر سيركوي الانتيغيبتور اي اوفير كيما قلنا. إذا remarque on représente les fils de connexion toujours par des tris
هوريزونتال او فيرتيكال او فيرتيكو. دونك اما هذوك الاسلاك ديال التوصيل ديما لاحظتوا اما غنمثلهم هوريزونتال فوقيا ولا هكا عموديا يعني فيرتيكو ولا فيرتيكال. نلاحظوا هذا هوريزونتال هذا فيرتيكال الى اخره كيف ما شفنا في لو شيما دو سيركوي الكتريك. لي كونديكتور اي لي زولون لي كونديكتور الموصلات والعوازل. ناخذ واحد ليكسبيريونس réaliser les circuits ci-dessous. On a réaliser les circuits ci-dessous constitués d'un lampe, une pile et des objets de différents matériaux. إذا إلا لاحظنا هنا عندنا لا بيل وعندنا لا لامب وعندنا دي زوبجي فوالا دو ديفيرون ماتيريو. دونك نبدلو مرة نديرو بلاستيك مرة نديرو مثلا سلك من النحاس ونشوفو واش il permet voilà de passer le courant électrique ou non. عارفين يعني اللي غادي permet de passer le courant راه غيكون conducteur et ne permet pas de passer voilà le courant هذا غنسميوه دي ايزولون يعني عوازل للتيار الكهربائي ولا موصل للتيار الكهربائي الى اخره. Observons voilà observation et interprétation compléter le tableau suivant. اذا هذوك الاماكن اللي كنا قلنا غادي نديرو فيهم هاد لي زوبجي هادو غنشوفوا فوالا واش هما ماتيريو واش غادي نشوفوا واش لا لامب est-ce que la lampe brille ou non. Si la lampe brille voilà هاد l'objet غادي تكون واحد الماده اللي كتسمح بمرور التيار الكهربائي. اذا on commence par l'exemple la première exemple voilà le ciseau voilà qui هو من ميتال يعني معدني على état de la lampe نشوفوا voilà la lampe brille يعني اشتعل. اذا هذا دليل على ان هاد السيزو هذا permet de passer le courant électrique. Alors, la règle en plastique, donc là, il y a matériel plastique, voilà, matière plastique. L'état de la lampe ne brille pas. Alors, ما غاديش يشعل لنا المصباح وبالتالي فهي غتكون isolant وبالتالي ne permet pas de passer le courant. Voilà, vers عندي فيغ دو لامبول الزجاج ديال المصباح. دونك هنا من الزجاج عندنا غادي هنا لا لامب نو بري با دونك نو بيرمي با فوالا لو كورون دو سيركل فوالا دون لو سيركوي وبالتالي غيكون ايزولا. دونك اذا بلاستيك ايزولون لو فيغ ايزولون هذا ميتال دونك كونديكتور. مورسو دو بوا يعني هنا غادي يكون من لو بوا من الخشب. هنا عندي لا لامب نو بري با دونك ايزولون. مين دو كريون هذاك اللي كيكون في الداخل ديال الكريون فوالا مناش سميتو هو من المادات الغرافيت. هاد الماده ديال الغرافيت غنشوفوها واش هي دون لا لامب بري دونك هي كونديكتور. ان سباتيل اون اسيي فوالا ملعقه من الفولاذ. غنشوفوها شنو كتكون من هي ميتال اذا معدنيه او فلزيه. اذا غنشوفوا هنا بيان سور غادي يكون لا لامب بري وبالتالي دونك هاد عقلوا عليه لاسيي هو ميتال وبالتالي فهو كونديكتور. ان ريغل اون الومنيوم دونك الالومنيوم ميتال بيان سور فوالا هنا لا لامب بيان سور بري وبالتالي دونك غادي يكون من الموصلات اي لي كونديكتور. اذا هنا واحد الكونكليزيون. Voilà, le courant ne peut pas passer avec le plastique, le bois ou le verre. Ce sont des isolants. Le circuit est ouvert, bien sûr. Voilà, le courant peut passer avec une spatule en acier, une règle en aluminium ou des ciseaux en fer. Ce sont des conducteurs. Voilà, le moussilette. Le circuit est fermé. الدارة فهي مفتوحة وبالتالي كتعتبروا مغلقة عفوا وبالتالي كتعتبروا من الموصلات. Pour réaliser un circuit électrique, on doit choisir des matériaux conducteurs
qui laissent passer le courant électrique. Les matériaux isolants ne laissent pas passer le courant électrique. Les matériaux isolants ne laissent pas passer le courant électrique, etc. Voilà. هنا واحد الكونكليزيون. Il existe deux sortes de matière, les conducteurs et les isolants. Les conducteurs comme le fer qui laisse passer le courant électrique. Les isolants comme le plastique, le bois, qui ne laisse pas passer le courant électrique. Voilà. Et enfin, غادي نشوفوا نكملوا la deuxième chapitre. montage en série et montage en dérivation. تركيب على التوالي والتركيب على التوازي. داكوغ دونك اذا غادي نحاول باش نكبر الصوره ونتبعوا معايا هنايا. لا بروميير مانيبيولاسيون مناوله غنديروا ليكسبيريونس. هاد المناوله غنديروا فيها دي زيكسبيريونس. ليكسبيريونس 1 on réalise un circuit électrique formé d'une seule boucle. حلقه واحده كتكون من حلقه واحده. بوكل هي هذه حلقه واحده. Voilà. Constitué par un générateur. Voilà. كتكون واحد الجينيراتور. Voilà, par exemple pile plate يعني عمود مسطح. Et une lampe L1 et un interrupteur ها هو. Et on note l'éclat de la lampe. ونشوفوا l'éclat de la lampe. إذا غنسجلوا. Voilà الإضاءة ديال المصباح كيف سيوضح شكل الإضاءة كيف ستكون. متفقين؟ في الحالة ديال المصباح واحد وفي الحالة اللي زدنا مصباح آخر على التوالي ولا على التوازي يعني en série ولا en parallèle. Expérience 2. Voilà, dans le circuit précédent اللي فاتت on insère une lampe L2. غادي نزيد نضيف واحد المصباح آخر. لاحظوا معايا ضفنا مصباح اخر. دونك هذه التبيانه ديال الدار وهذا التركيب التجريبي لو مونتاج وهذه لو شيما الكتريك ديال هذا المونتاج. متفقين؟ هادو بالاجسام اللي ديال العناصر وهادو بالرموز الاصطلاحيه. متفقين؟ لي سامبول نورماليزي الى اخره. اذا هنايا بالنسبه هادو اللي زدنا ضفنا مصباح وبقاو كيكونوا لي حلقه واحده الواحد تلو الاخر. فهذا التركيب كيتسمى تركيب على التوالي مونتاج اون سيري. اذا بقات عندي حلقه واحده اذا هذا مونتاج اون سيري. متفقين؟ اذا الى اخره. دونك اوبسيرفاسيون لي دو لامب برونشي لان على سويت دو لوتر. تركبوا الواحد تلو الاخر بغيون فيبلومون. هما شاعلين ولكن شاعلين ما كيبانوش مزيان. ما كيبانوش. الوقت اللي زدنا المصباح الثاني الاضاءه ديال المصباح الاول نقصات ولات الاضاءه ديالهم خفيفه جدا. كل لامب مونتي سول دون لو مونتاج بريسيدون. فوالا ماشي بحال الاول اللي كان اضاءه مزيانه. سي اون ديفيز هنا ملاحظه مهمه. سي اون ديفيز ان دو لامب او سيل غري لوتر سيتان لو سيركوي اي اوفر. الى حيدنا واحد هما مثلا شاعلين بجوج هذا في التركيب على التوالي. الى حيدنا واحد المصباح ولا تلف او تليفا تحرق مثلا كما كنقولوا بالدارجه فالمصباح الاخر حتى هو غادي يطفى. دونك حتى هو غادي يطفى وبالتالي تصبح الداره مفتوحه لو سيركوي اي اوفر. دونك هذه بالنسبه للمونتاج اون سيري. الا كان عندي مونتاج اون سيري وزولنا واحد المصباح ولا تحرق فالمصابيح الاخرى لا تبقى مشتعله يعني ne fonctionne pas. Conclusion, dans un circuit électrique en série les dipôles électriques ثنائيات القطب او العناصر la lampe le moteur etc sont branchés l'un à la suite des autres en formant une seule boucle. عقل كتركب الواحد تلو الاخر كيكونوا لي حلقه واحده. Remarque, si un dipôle d'un circuit en série tombe en panne, تحرق مثلا ولا أتلف, les autres ne fonctionnent plus. ما غاديش يشعلوا المصابيح الأخرى. Si on permet les positions des dipôles, aucun influence sur leur fonctionnement. Bien sûr, هنا بالنسبة للدوزيام remarque, واخا نبدلوا les positions الأماكن ديال
هادوك العناصر دونك من بلايصهم بدل هذا ندوزو في الجاكور، فغادي يبقى ما غيتغير حتى شي حاجه في السيركوي الكتريك. on passe le montage électrique en dérivation, manipulation, ناخذ واحد المناوله. réalisons le circuit simple formé d'un seul boucle, voilà, d'une seule boucle بحال كيما درنا في الاول. ensuite on branche la lampe L2 au borne de la lampe L1 عاقين مع الاخر نديرو نبرونشيو واحد اخر هنا. on a donc réalise un montage en dérivation ou en parallèle. donc هذا المونتاج كيتسمى فوالا. شو ولات عندي هذا بوكل وهذا بوكل، كنقولوا عندي حلقتان ماشي بحال في اون سيري. دونك هذا المونتاج كيتسمى مونتاج اون سيري ولا اون مونتاج اون باراليل. كيف ما كتشوفوا لاحظوا هنا المصابيح فوالا بغي، فوالا لي دو لومب بغي فوالا نورمال شاعلين بجوج، يعني ماشي في بلومون، ماشي بحال مونتاج اون سيري. اذا ما كتنقص الاضاءه، ماشي بحال في مونتاج اون سيري قد ما زدتي المصابيح الاضاءه كتنقص. هنا بالنسبه للمونتاج اون ديريفاسيون ولا اون باراليل واخا تزيد المصابيح كتبقى الاضاءه ديال الاول عاديه وبجوجهم الى اخره. دونك هذا نقطه مهمه. الحاجه الثانيه واخا نزولوا مثلا هذا المصباح ولا طومب اون بان، فهذا المصباح الاخر كيبقى شاعل. كيف ما في المنزل ديالنا، منازل ديالنا دوميستيك كتكون عندك الا تحرق واحد الاخرين كيبقاو شاعلين. اذا هذا كيتسمى لو مونتاج اون باراليل او اون ديريفاسيون. Alors, diviser une lampe du montage et observer. L'observation, on observe que le montage est formé par deux boucles. Le boucle 1 contient le pile, fil, lampe 1, et le boucle 2 contient la pile, fil, lampe 2. Si on divise une lampe, d'autres lampes restent allumées. Conclusion, dans un montage en dérivation, les dipôles sont branchés l'un au bord de l'autre. Voilà. Si l'un des dipôles tombe en panne, les autres continuent à fonctionner. Les dipôles voilà, fonctionnent indépendamment l'un de l'autre. يعني كيبقاو الاشتغال ديال ثنائيات القطب او العناصر ديال الضاله كيبقاو مستقلين على بعضياتهم. يعني واخا يتحرق واحد ولا كيتلف كيبقاو الاخرين خدامين. remarque dans la maison كما قلنا les appareils sont montés en parallèle يعني على التوازي. on peut monter des interrupteurs dans différentes branches des montages en dérivation pour commander voilà le fonctionnement de chaque dépôt. يمكن لك دير قاطع التيار ولا الانتريبتور في مع كل اباراي مثلا باش تتحكم فيه بوحدها. Le fonctionnement des dipôles ne dépend pas de leur nombre. متفقين يعني ما كيكونوش مرتبطين مع بعضياتهم. enfin alors غادي ناخذ واحد اخر فقره مهمه جدا هي l'association des piles. ترتيب الاعمده كيفاش مع بعضياتهم. عندنا دي بيل وكيفاش نقدروا الا بغينا نحصلوا على واحد لو كورون كبير. مثلا عندنا واحد البيل واحد عندي غير مثلا عندي بيل ولكن ما كفانيش باش نخدم مثلا واحد لاباغاي. كنقدر ندير دو بيل ولا 3 بيل مثلا كيف ما كنشوفوا بعض المرات في لي غاديو مثلا الى اخره. دونك نقدر ندير 3 بيل ولا 4 بيل باش كيتزاد ليا وهذيك لينيرجي الكتريك ولا هذاك الكهرباء الالكتريسيتي كيتزاد يكبر. متفقين اللي هو كنسميوه حنا لا طونسيون الكتريك كيتزاد يكبر. دونك باش تزاد هذاك لو كورون الكتريك يتزاد عندي اكثر دونك نقدر نركب مجموعه من الاعمده او لي بيل اسوسيون دي بيل. دونك هنا لي بيل فوالا كيفاش غنركبهم كومون مونتي لي بيل فوالا دون لي سيركوي كون اون اوبتيان فوالا لو غون فوالا دو ليليكتريسيتي الى اخره. اذا هنا بالنسبه غنشوفوا هذه الفقره هذه مهمه. عندنا هنا بيل واحد كما كتشوفوا. دونك هنا عندنا اضاءه ضعيفه. دونك عندي هذا 3.8 فولت 3.8 وانا عندي هاد لابيل ضعيف يلا 1.5 فكانت الاضاءه ضعيفه جدا. اذا شنو غنديروا غادي نحاولوا باش نديروا اون ناجوت دوطخ بيل. فوالا لاحظوا معايا هنا غادي ندير بيل اخر دونك غتولي غيتزادوا عندي ولا عندي 3 فولت لاحظوا. ولكن اتونسيون هنا كن اون مونتي فوالا لو بول نيجاتيف فوالا ديال هاد البيل مع لو بول بوزيتيف ديال البيل لا.
متفقين؟ ردوا البال، ما خاصش يكون عندي ناقص مع ناقص ولا زائد مع زائد، خاص يكون عندي موا ديال هذا مع البليس مع البليس ديال الاخر. اذا لاحظوا معايا هنا اضاءه اصبحت متوسط، زادت الاضاءه هنا 3.8، هادو 3. الا زدنا عاود كثر مثلا نقدروا نديروا مثلا، لاحظوا ولاو عندي 3 هادين 3 اذا كيتجمع، ولكن دائما ناقص مع الزائد هنا ناقص مع زائد، ماشي ناقص مع ناقص ولا زائد مع ناقص، كيقدروا يتجمعوا ولا 4.5 فولت فوالا مع هذا المصباح لا لامب دو 3.8 فولت. اذا هنا لاحظوا الاضاءه اصبحت فوالا عاديه نورمال، متفقين؟ فوالا الى اخره. اذا هنايا كون اون مونتي فوالا او اسوسيي لي بيل فوالا اون مونتي لو بول بوزيتيف ديال واحد البيل مع لو بول نيجاتيف مع دوطخ بيل. فوالا عندنا هنا انا عندنا اللي درنا بليس مع بليس ولا موا مع موا، هنايا اون اسوسيي فوالا لي بيل اون اوبوزيسيون ولا على التعاكس. نشوفوا واش غادي يتجمعوا ولا لا. واش غيعطيونا هنا؟ عطونا 0 فولت. بوركوا؟ اذا هنا اون مونتي فوالا لو سيركوي الكتريك، لاحظوا معايا فوالا اضاءه منعدمه. دونك هنا لا لامب نو فونكسيون با. هذا دليل فوالا على ان الفولتاج ولا الالكتريسيتي نيل. دونك ما غيعطيني والو. علاش؟ لان هنا فوالا لو مونتاج فوالا فو. دونك درت بليس مع بليس، ما خصنيش ندير، خصني ندير بليس مع موان. اذا هنا الا نكونوا قد انهينا هذا الشرح، وانتظرونا ان شاء الله. غادي ندير فيديو على مجموعه من التمارين ان شاء الله باش تفهموا اكثر ان شاء الله هاد الدروس هادو، وباش توفر عليكم الوقت ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.